وهلا يا رمانة. اثنين knock يم الكشك، ثلاثة knock، باقي واحد اكس. يقول لك مجبور قلبي، مجبور قلبي، امين. هذا حلو. Ay, ay. All I been do is your mess. Ay, can't keep my dick in my pants. Ay, my bitch don't love me no more. Ay, she kick me out, I'm like, bro. عليكم السلام، عليكم السلام. والله بالله. نورينا. شو السالفة؟ صوتك نورينا. صوتك ايش زاربي؟ وهلا يا رمانة. ممكن دايس على الزر الغلط انت. اكو squad ويانا. راح انزل بهاي البيوت تاني، انت روح انزل عندنا فقير تريد او بالعكس. اشوفه واحد من اربعة squad هنا. لقيت SLR، ما ادري ليش احس انه لقي M4. قلت لك اقعد. كف مني. اخي تعطوني SLR عندك بشرفك. لا تقوم، صاير كتل سحنتنا هنا بوشنك يا جيتك انا. يتواجهون سكوادين. ماشي. فين ال squad؟ اكو واحد، اكو واحد. squad واحد finish. Okay، لا لا يجي. جيتك انا، عندي Uzi يوم. اكو squad ثاني على اليمين واكو squad يتواجه وياهم. يمي اكو squad، ما ادري كم واحد. تعال. داجي يعني واحد منهم. هذا واحد منهم. يمكن راح احاول اصعد فوق البيت انا. هم هنا كلهم يم مثل الطوابق، ماشي؟ وقع واحد. هذا وقع له واحد. لا لا، finish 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 bot. دا اسمع، دا اسمع، طابق ثالث يمي، طابق الاول هو راح. شفته. من هناك هذا يمينك يمينك يمينك، اكو واحد. وليكي. طابق ثالث. مهم. طلع واحد من ثلاثة عمار، ثلاثة ثلاثة، اثنين knock من الكشك، ثلاثة knock، باقي واحد اكس. دا اشوفه. هذا مو وياهم. حلو، من هات الطابق، هات الطابق فوق يم البيتونة. هذا ابو ليكي. الزم ما يضلعي. بوش لكس هي تحت الطابق، نزل على الطابق الثالث. نزل نزل. اجالك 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 يسار. مو وياهم هذا. Okay. بالعافية عليك ال هاك. هاي شنو؟ هاي شنو؟ هذا لحظة، هذا صديق اللي وقعته الثانية ها. لازم اعالج. عالج. لا تستعجل. لا، لا، ما صديق. تستعجل. صديق صديق صار. مات مات مني. اظن هذا وياهم. كفو يعني. حبيبي، ال SLR بيدي AK، جاي تحكي انت؟ مفعل كلاوات عليها. ناس راح يجون يقصون اللقطه و يعني. يا معود، خلي يقصون اللقطة، خلي نطش يا معود، اريد اطش. هاي لازم ما تقول هيجي، كان لازم تقول هيجي. اريد اطش، اريد اطش، اريد اطش. شنو قال؟ مليون، هسه مو وقت هذا الصوت بشرفك. سمعت ابو الاسكيس؟ سمعته. knock finish واحد. جايين على النفقة هاي، اذا هم مو اهل النفق الثاني. ما اعتقد صوته كان من نفق هنا، كان صوته قدامي. خليك وياه. صوته هنا. Damage اكس على الثاني. هو كان واحد. لا يرجع للوبي، يلا. اكس يبكي في الزاوية، ليش؟ What؟ وماذا تقصد بكلامك هذا؟ يا هذا ايش ماخذ اني؟ ها مليون، وين لبسة السجين؟ بالغسيل يا اخوي. اليوم يعني اكل laundry؟ اليوم laundry، ان شاء الله راح تطلع شوي اللخ، هي هسه بالتنشيف. ويلي يابا، اليوم بس لا تخليني يوقعني، ماشي؟ هسه راح اجيك. وين الماوس؟ أوه حبيبي، شفت قال ماوس. ما شوف، قال ماوس، قال ماوس. انا ما علي، هو قال ماوس. اكس شو ماكو سيارة؟ لا منا لا منك، خلينا نروح مشي، خلينا نروح مشي. اصير لك سيارة يا ماوس، صدق كذب. مبين ال aimbot مفعل. هسه شنو هو؟ اريد افهم شنو هو يعني هذا. شنو هو؟ هذا التوب غير هذا التوب يمك وجيري يمي. صوت عليه ماير ورا السكو. ياتي يمك الشكل الخشبي. اكو واحد يمنا. ابو الاسكيس هذا وين يمنا؟ Bot هذا. خلاص. هذا كان knock وفنشت اكس. ليش رايح عكس ال zone؟ بدنا ندور سيارة ونشوف شو تقدر تفرجها علينا. شوف هاي يا تبقي. زين انت ايش مدرك اكو انا buggy؟ تروح عكس ال zone. وضح لي هاي اللقطة مليون هسه. مجبور؟ يقول لك مجبور قلبي متعب. الصوت مو حلو. Block يا شباب. هو هذا blocks، شو اسوي له؟ خليني اشوف هذا. مجبور قلبي. مو حلو. حلو هذا من مايو. مجبور قلبي وتعب. امين. هذا حلو. Okay. ما يقول مجبور، يقول موجوع. مو انت قلت مجبور انش عليه. يعني خل ننقذ ال squad وطاح boom boom نرجعهم على اللوي، ماشي؟ وين الناس؟ ما تقول لي وين الناس؟ انت تريد تطش؟ تريد تطش اكس؟ اسرع اوديك عليهم. هاي اكو واحد ديناميت. هاي شنو مكان جديد هذا؟ هذا جسر راني، هذا هسه بالجديد مسوينه. ما شايف هاي الشغلات انا. هاي واحد قدام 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 بالكون قدام بنية. مدمج طلقه هو. يا ويلاه. شوف الحظ بس خلاص البرد وقع. ال aim bot ليش ما اشتغل هنا يا ولد؟ شو اسوي اكس؟ هذا ال aim bot مالتي ما اشتغل. ايش قد مسوي على يا نسبة انت؟ مسويه على 110. لا ما تفيد 110. هذا ال bot مدري شنو هذا ما اشتغل، شو اسوي؟ اني ما ضرب بس طلقة واحدة. هاي اني ضربت طلقة. هو تعمد يفتر روح على مود لا يجيب شبهات على نفسه. ماشي حبيبي. اكس فجر روحك يا اخوي، خلينا نلعب game ثاني. يلا. لا دا يطلعون هذول الكمبرية ولا دا تواجههم انت. اي ليش انا اعرف وينهم؟ غيرهم يجون على ال drop، يعني رحت على ال drop. هسه وصلوا على الاذاعة.